السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تعالى اليوم غادي نتكلم في واحد المشروع جد مربح ان شاء الله تعالى. اذا طبقتوا داكشي اللي غادي نقول لكم، مشروع جد مربح احبابي في الله. الناس اللي عندهم البيكوز، الماكينه ديال البيكوز ديال الخياطه، والناس بالاخص اللي ساكنين تقريبا مثلا في الدار البيضاء ولا في اي نزكان، المهم الناس اللي قراب للسويقه ديال العيالات، لحقاش العيالات معروفين تقدروا بيجامات بزاف خصوصا في الصيف. اذا البيجامات تيتمشاو في الصيف. الا لقيتي بحال هذا الثوب هذا، تنصحك بهذا الثوب هذا، راه رخيص. الثوب شحال تيسوى؟ البيستا تتكون فيه 27 حتى 28 متر. 28 متر شحال كتباع؟ تتباع ب 6300 ريال، اي 315 درهم. 315 درهم. البياسه شحال كتخرج لينا؟ شوفوا العمليه حسابيه. البياسه اقول ديالنا الفيستا تتكون فيها 27 متر. 27 متر يعني 2700 سنتيمتر. إلا قسمناها 2700 سنتيمتر، البياسة تاخذ لينا متر وستين. متر وستين هي متر وستين، نزيد عليها 20 سنتيم ديال ليموش، يعني متر وثمانين. نقسموها متر وثمانين نشوفو شحال تخرج لينا. نديرو عملية حسابية، نديرو 2700 سنتيمتر مقسومة على 180 تتخرج لي 15 بياسة. هاهي تتخرج لي 15 بياسة. 15 بياسة ناخدو ديك 6300 اللي قلنا تسوى البيسة ديال الثوب اللي هي هذه 6300، تنقسموها على 15 مقسومة، عفوا مقسومة قلنا 6300 مقسومة على 15 تتخرج لينا 420 ريال. 420 ريال البياسة. 420. اش غنضيفو عليها؟ نضيفو عليها السيفة. السيفة شحال كتسوى؟ درهم المتر. درهم. نزيدو عليها كاع شي زواقات، عطا الله الزواقات في موديلات واشكال رخاص. درهم المتر. درهم المتر السيفة كتسوى درهم. هاد البياسة شحال غتخرج لك؟ شحال غتاخد لك؟ تاخد ليك تقريبا على حساب الخدمة ديالك. شحال ما تتكثر فيها السيفة شحال ما تتزيد الفلوس. انتبه معايا مزيان. قلنا مثلا البياسة خدات 2 دراهم ديال السيفة، يعني 2 درهم ديال السيفة، نقولوا كاع 3 درهم ديال السيفة. 3 درهم نزيدو على 420 يعني هي 480. 480 ريال البياسة. 480 الا كنتي كتخيط لراسك راه مزيان، ما تحتاج تخلص مازال الخدام. الا كاع خلصتي الخدام راه 3 دراهم هي الثمن ديال الخدمه ديال هاد البيجامات. 3 دراهم نقولوا كاع خلصتي الخدام ولا خدمتي لراسك. الا خدمتي لراسك راه مزيان. الا كنتي خدام على شي واحد راه 540 ريال، نقولوا 3 دراهم زدنا 3 دراهم 540 ريال، يعني البياسه تاخذ لك 540 طالعه مقاده. الا ديتيها للسويقه هاد 15 بياسه شحال غتبيع البياسه؟ واش غتبيعها ب 500 ريال؟ لا، تسقيط البياسه راه كطلع حتى 70 درهم في التسقيط على حسب انت والسوق. يمكن تبيع هاد البياسه هادي مثلا، يمكن تبيع هاد البياسه ب 70 80 درهم. الا مشيتي تبيع بالجمله تبيع ب 45 درهم ولا 40 درهم،
ولكن من الأحسن هنا تنوجه الرسالة للناس اللي كيفرشوا وعندهم ماكينتهم وتيخدموا على رسوم. غتمشي للسوق تبيع 15 بياسة ب 60 درهم، نقولوا غير 60 درهم، نقولوا غير 60 درهم. 15 بياسة نقولوا 60 درهم، 1200 نقص عليها 540 ريال، تتخرج لك اسيدي 660 ريال. 660 كلها فضل. إلا درنا 660 مضروبة في 15 راه غتجي ليك. نديرو عملية حسابية، نديرو 660 مضروبة في 15 راه 9900، يعني تقريبا 500 درهم. 500 درهم غير في البيسته وحده ديال 15 بياسه، 500 درهم راه في النهار الا جاب الله تلاقيتي مع السوق خدام راه يمكن تبيع حتى 40 بياسه ولا 50 بياسه، نقولوا غير 30 بياسه. 30 بياسه اعلى معدل، ادنى معدل 30 بياسه 500 درهم، راه 1000 درهم. هذيك 1000 درهم في السيمانه الا كنتي كتبيع غير في السيمانه كل سوق تمشي تبيع. قلنا الا بعتي غير 30 بياسه في السيمانه راه كتخليك 1000 درهم ديالك. هذا الشيء الا كان شي واحد تيخيط لك، الا كنتي انت كتخيط لراسك راه القضيه توصل حتى ل 1500 درهم غير في 30 بياسه. 30 بياسه راه تخيطها في النهار اسيدي، نهار اللي فاش غتخيط 30 بياسه هذه. المهم هاد التوب هذا اللي بغاه انا يراسلني في لي كومونتير في هاد القناه ديالي، وان شاء الله انا غادي نوريه البلاصه اللي فاش غادي يجيب هاد التوب هذا، وفيه اشكال وانواع. هاد الرساله بغيت نوجهها لكاع الناس اللي عندهم ماكينتهم واخرى جالسين ما كيديروا والو. هذا راه مشروع مزيان. انا كنخدم في الصيات ديال النساء ديال الباديه، الدرار راه معروفين بالصيه والزيف بحال هذا الشكل هذا، والصيه تكون عندها هادو. المهم فقط الاشاره اللي بغى شي كوموند يراسلني مرحبا به. المهم هذه الرساله تنتمنى انها توصل ان شاء الله تعالى، واللي يتفرج في القناه ما تبخلش عليا بالاعجاب وتفعيل الجرس. الله يجازيكم بخير باش نستمروا ان شاء الله ننشر المزيد من المقاطع ان شاء الله تعالى حول الخياطه ومشاريع مربحه ان شاء الله تعالى. وكنتمنى من الجميع يقوموا بالاشتراك وما تنساوش طبقوا هذه الفكره، راه غادي تعجبكم ان شاء الله تعالى. السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله تعالى. نمشي نكمل الخدمه ديالي. السلام عليكم.